ازيكم يا حبيبي ام بلال، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل التوست الاسمر اتبع الطريقه بالظبط. هجيب كوبايه ونص ميه دافيه وكيس خميره ومعلقه سكر واقلب واسيبه على جنب. هاتي بقى الدقيق الاسمر، بتجيبيه من عند السوبر ماركت. هتجيب 4 كوبايات دقيق اسمر، هتحطيه كده اهوت، اوعي تنخليه لان هو كده مظبوط. نص معلقه ملح، ويا سلام بقى لو 1/4 كوبايه زبده، وتكون بدرجه حراره الغرفه، والخليط السائل اللي كنت حاطاه احطه عليه واقلب بالظبط. مش هتحتاجي لا ميه ولا تحتاجي اي حاجه، ورش رشه زيت واغطيها واسيبها لمده ساعه عشان تخمر. وبعد ما تطلع بعد ساعة اوريها لك بقى، شايفين بقى ابتدي افضي الهواء. انا بس عايزه اوريها لك وهي بتفضي الهواء بتاعها، شايفه جميله ازاي. ابتدي بقى ادهن زيت مش دقيق وافردها واعملها زي الرول. مش هتحتاج فرد قوي، يعني يا دوبك اول ما حطيتها فردتها رول. واجيب بقى القارب بتاعها هرشه زيت، اوعي ما تنسي ترشي الزيت، لازم الزيت اهم حاجه. وبعد كده احط التوست بتاعي فيه وافرده واغطيها لمده ساعه، خمرته بقت عاليه اهوت، هرشها من بره زيت عشان تدي لون حلو. وابتدي احطها الفرن في درجه حراره 180، مش هتقعد تلت ساعه. ابتدي بقى اطلعها من القارب بتاعي عشان تبرد، بردت احط عليها فوطه عشان تبرد وما تنشفش. وبعد كده هبتدي اقطعها. اوعي تنسي حاجه مهمه، لما تيجي تقطعيها لازم تقطعها بسكينه مشرشره مش سكينه ناعمه. شايفه بقى التوست بتاعي طالع عامل ازاي؟ خطير، احلى من بره بالظبط واحلى من الجاهز. هتاكلي حبه توست من ايد ام بلال، وانتظروني في كل جديد يا حبايبي.